حبس الماكلة الخايبة، الامعاء ديالك كتولي ملتهبه بسببها. الا ما كتاكلش الالياف واش دراسك الامراض. ما كتشربش الماء مزيان، المعادن كتولي قاصحة، هكا كيتكونوا الحجر وكيجي الالم. خاصك ضروري تبقى تشرب الماء بانتظام. الملحة بزاف والحركة قليله كيرفعوا ضغط الدم. هادشي كيخليني نولي نخدم تحت ضغط مستمر. خاصك تتحرك اكثر قبل ما يفوت الفوت. الا نعستي مباشرة من بعد الماكلة، الحمض كيطلع للفوق، هادشي علاش كتحس بالحرقه. خاصك تعطيني الوقت باش نهضم مزيان. كل مرة كتاكل السكر بزاف، انا كنخدم بضغط كبير وكنفرز الانسولين. ديما بقى تنقص السكر قبل ما نعيا وما نقدرش نخدم مزيان. الا كانت عندك الدهون كثيرة وانت ما كتحركش، الضغط كيتجمع وكيولي الالم. خاصك تحرك وتاكل وماكله خفيفة. الا كان التنفس ماشي منتظم، كنولي تعبان ومتوتر. التنفس العميق والهواء النقي كيساعدوني.